ناس كتير كلموني بعد ما اشتروا البرنامج، كانوا عايزين يعرفوا كل التفاصيل عن خطوات ازاي اعمل اكونت على الموقع واكريشن الصور، وبعد ما اعمل كرييت للصور او انشاء للصور ازاي اعمل اب سكيل واقدر ارفعها على الموقع، وبعدين اعمل سبميت ازاي. فكل التفاصيل دي ان شاء الله هنعرفها في الفيديو ده، فيلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة بعملها معاك يا اما اني بخش معاك ميتنج زوم بسطب لك البرنامج، او ببعت لك فيديو والناس اللي اشترت البرنامج في الاول دخلنا ميتنج زوم وشغلنا برنامج مع بعض، والناس ان شاء الله اللي هتشتري البرنامج الفتره اللي جايه ان شاء الله هبعت لها فيديو بالخطوات ازاي تشغل البرنامج عندها. تمام. ف دي خطوة تشغيل البرنامج، وإن شاء الله بعد ما نشغل البرنامج بنعمل الخطوات اللي معانا دلوقتي على الجهاز. طيب إيه البرنامج ده اللي إحنا بنتكلم فيه عشان الناس الجديدة اللي ما سمعتش كل التفاصيل؟ البرنامج اللي إحنا بنتكلم فيه ده هو برنامج أوتوميشن بيشغل لك بيعمل لك صور بالذكاء الاصطناعي، وتقدر تبيعها وتتربح من خلالها بالدولار. فهنعرف البرنامجين دول إن شاء الله والخطوات كلها إن شاء الله في الفيديو ده، فيلا بينا نتابع الفيديو. اول حاجه احنا بنختار اكونت من فري باك. بنختار اكونت ازاي؟ وليكن مثلا هنخش على موقع فري باك وننزل نكتب فوق مثلا ايزوليشن مثلا، فظهر لي الحاجات دي. وليكن مثلا انا عجبتني مثلا اي صوره، مثلا الصوره دي مثلا دي مين اللي عاملها؟ ده الكونتريبيوتور او المساهم، هو ده المساهم اللي عاملها، وده البروفايل بتاعه. تمام. فاحنا بنقدر ناخد الاسماء بتاعتها ونقدر نعمل من خلالها صور. طيب بناخد الاسماء ازاي؟ بنيجي عند الحساب بتاعه او اللينك بتاعه من فوق ونعمل له كوبي. تمام. وبنفتح البرنامج بتاعنا. تمام. ونحط البرنامج بتاعنا، بس انا هغير هنا الشيت الاكسل. هننشئ شيت اكسل. تمام. ونعمل نيو، كنترول ان، كنترول سيف، ونسميه تيست. نختار المكان بتاعه الاول. انا هحطه في يو اي باث، واحطه في الكرييت مثلا، واكتب تيست. تمام. البرنامج فاضي في شيت 1 ونعمل شيت 2 هنا. تمام. شيت 2 اللي هينزل فيه الاسماء، فهدوس اغلاق للبرنامج. عملنا كده شيت الاكسل. موجود فين شيت الاكسل؟ موجود في يو اي باث، وبعدين في كرييت هو التيست هنا. طيب هناخد الباص بتاعه، هناخد الباص بتاعه كده، كليك يمين وبعدين كوبي از باص، او نيجي في البرنامج نفسه ونختار هنا. ده لا مش هو ده. بنختار هنا ونختار اللينك بتاعنا كان هنا create test. كده خد الباص بتاع اللينك، خد الباص بتاع الشيت الاكسل، فهو كده هيرمي شيت الاكسل ده. تمام. وبعدين هنعمل debug فايل. ننزل الصفحة دي كده. كده البرنامج هو كده شغال مع نفسه. كده بيسحب البرومبتات من الموقع. تمام. هو بيسحب الاسماء، يعني هو مش بيسحب البرومبتس، هو بيسحب الاسماء بتاعت الصور في الموقع. تمام. وبننتظر انه يخلص. كده المفروض هيخلص. يعني بص، طالما بتاع الخضرا دي موجودة يبقى هو لسه مخلص. اول ما يختفي هو كده هيخلص ان شاء الله. فاحنا بننتظر بس شوية، استنى كده دقيقة ولا حاجة وان شاء الله يخلص. كده لسه يعتبر مخلصش. هما اصلا 10 صفحات بس عند المصمم. كده خلص. تمام. طيب كده خلص. فنفتح ملف التست. ملف التست بتاعنا موجود في شيت 2. كل الاسماء بتاعت الصور موجودة هنا. فبنيجي عند شيت 1 بنعمل ايه؟ بنكتب هنا برومبت. تمام. وبنعمل هنا معادلة بسيطة كده، بنكتب فيها درو. بعد ما بنكتب درو هنا بنيجي عند الخلية دي بنكتب يساوي، بنقول له يساوي درو. بعدين بنعمل شيفت 7
وبعدين بنكتب دبل كوتيشن وسبيس ودبل كوتيشن تانية اللي هو شيفت طه، وبعدين شيفت 7. بنيجي عند شيت 2 وبنختار الخلية دي وندوس انتر. تمام. فكده هنكبر كده شوية. لو انا عايز حاجة with white background بنكتب هنا with white background، ونيجي عند الخلية دي اللي فيها المعادلة وبنعمل and shift 7 وبعدين دبل كوتيشن سبيس دبل كوتيشن تانية بعدين and بعدين نختار الخلية اللي فيها with white background وندوس انتر. فكده كتب لي ايه البرومبت، عبارة عن draw private investigator disk 3D illustration with white background. تمام. هما كام خلية هنا موجودين فيها اسماء؟ حوالي، ننزل تحت كده خالص، 460 خلية. فبنيجي هنا بننزل الاتنين دول كده وناخدهم 460 مرة كده لتحت. تمام. وبنيجي عند الخلية دي وننزل لحد 460. تمام. كده معانا البرومبتات اللي هتتكتب في شات او جيميناي. تمام. دي البرومبتات اللي هتتكتب في جيميناي. وبنعمل سيف للفايل وبنفتح الملف التاني هنا create picture automatic وبنشغل البرنامج. طيب وبعدين بنكريت الصور هنا، هندوس على ده وكده شغال اهو. كده عمل الصورة وحملها، بيحملها اهو. بعدين بيكتب البرومبت التاني. طيب بعد ما بنعمل الصور بنقفل كل حاجة. تمام. طبعا احنا بنشوف اخر صورة كانت فين وبنمسح ملف الاكسل، يعني الصورة دي كانت اخر حاجة، فبنيجي هنا ونمسح اللي فات ده كنترول ناقص، نيجي ده كله اهو كنترول ناقص. تمام. نعمل سيف عشان لما يجي يشتغل مرة جاية يشتغل من حيث انتهى. طيب ونقفل. ودي الصور اللي طلعت. وبعدين بنعمل ايه؟ بنفتح الفوتوشوب. بعد ما نفتح الفوتوشوب بنخلي الصور دي في فايل، ولكن مثلا نخليها في الفايل ده، نمسح الصور دي. تمام. في نيو فولدر هنا في الداونلود، ونيجي عند فايل هنا ونيجي عند سكريبتس ونيجي عند ايمج بريسوسور ونختار الفايل بتاعنا. الفايل بتاعنا موجود فين؟ الفايل بتاعنا اهو موجود في الداونلود، اسمه نيو فولدر. تمام. وندوس اوكي وبنقول هنسيف ان ذا سيم لوكيشن، هنسيف الصور في نفس اللوكيشن في نفس الفولدر ده، ونعمل سيف از جي بي جي ونخلي الكواليتي 12 ونخليها 7000 في 7000 وندوس رن. كده الصور بيحصل لها تكبير. تمام. بعد ما الصور حصل لها تكبير بنفتح الملف ده اللي اسمه جي بي جي. دي الصورة بقى حجمها مثلا 5 ميجا، دي بقى حجمها 5 ميجا برضه، فدي مناسبة ان احنا نرفعها في الموقع. فبنيجي عند موقع ادوبي ستوك كونتريبيوتور، بنكتب ادوبي ستوك كونتريبيوتور وبيظهر لنا الموقع بتاعنا. الموقع بتاعنا طبعا لو انت ما عملتش كرييشن للموقع قبل كده او عملت اكونت ليه، فممكن تعمل اكونت من خلال الفيديو اللي ظاهر قدامك ده. لو هسيب الوصف بتاعه في الديسكريبشن ازاي تعمل اكونت على على ادوبي ستوك. فبنيجي هنا عند علامة الابلود وبنرفع الصور بتاعتنا اللي هي دي، بنعلم عليها كلها كده مرة واحدة ونرفعها. هما 9 صور بيعملوا ابلود.
لا انا هخليها مثلا صورة واحدة بس، هنعمل ريفرش وهنرفع صورة واحدة عشان بس ايه اقول لكم بس بنعمل ايه تحديدا. خلينا مثلا الفيو ناخد، طبعا الصور المتعادة دي ما ينفعش ترفعها في ادوب ستوك يعني، وصور زي كده حاول يعني ايه خلي صور زي كده زي كده زي كده ماشي. دي مثلا يعتبر دوبليكيشن متعادة، نحذف واحدة فيهم. تمام، فانت بتعمل ايه الصور بتبص عليها وتشوف الصور اللي ترفعها ولا ما ترفعهاش. ولكن احنا هنرفع الصورة دي. تمام، انا بنابلود طبعا، انت بتحدد الصور كلها كده في الاخر وايه تحطها مرة واحدة كده في الابلود، بس احنا رفعنا صورة واحدة بس عشان نعمل عليها مثال. وبعد ما بيحصل لها ابلود يعني انت بتختار الصورة وبتعلم، او مش بتختار الصورة، بتعلم هنا سيلكت اول. تمام كده بتعمل سيلكت اول، لو في كذا صورة كان هيحصل لهم سيلكت. تمام، وتقول ان الصور دي generated using AI، انها تعمل بالاي اي، وتعمل people and property are functional. تمام، وتدوس save work. تمام، طيب بعدين بتختار صورة بقى وتكتب التايتلز بتاعها. انا بصراحة بكتفي بالتايتلز اللي موجودة في ادوبي ستوك، فبعلم على صورة وبختار التايتلز بتاعها، او شوف انت الحاجة المناسبة. تمام، وبعدين بنختار add all وبنعمل save work. تمام، الصورة بقى لونها هنا، اللون ده بقى أخضر، كان أحمر الأول بقى هنا أخضر. تمام، وبنعمل save work وبنعمل submit وبندوس I reviewed وهنا I understand ونكتب continue وبنعمل submit للصورة. تمام، فكده أنا عملت submit للصورة. الصورة دي اتعملت submit هنا بالغلط، إن شاء الله دي هشيلها إن شاء الله. بغض النظر عن إنها كمان ذوات أرواح، هي كمان يعني في شفايف وحاجات مش هتنفع معانا الصورة دي. وبعدين بتنتظر الصور لما تاخد الريفيو بتاعها من الموقع. في صور بتتقبل وصور بتترفض، ايا كانت النسبة بتاعت القبول والرفض انت بتكمل في الموقع. في الاغلب بيحذف او بيرفض صور كتير موقع ادوبي ستوك بالطريقة دي. بعدين ان شاء الله لما ربنا يكرمك ممكن تشترك في موقع بيكسل كات. الموقع ده بيعمل لك اب سكيل وتحسين للصور، وبيعمل اب سكيل لكم من الصور، فبيخلي جودة الصور بتاعتك أحسن، وبالتالي الموقع بيقبلها. فدي إن شاء الله الفترة الجاية لما ربنا يكرمك من الموقع وتكسب منه. الاشتراك في الموقع بتاع بسكيل ده $10، فعشان كده بقول لك بعدين ممكن تبدأ زي ما الخطوات اللي أنا وريتها لك في الفيديو ده، وإن شاء الله ربنا يكرمك في الموقع. البرنامجين دول أنا كنت عاملهم بكام؟ البرنامجين دول كنت عاملهم بحوالي 5000 جنيه، وكان تخفيض 25%، كان 3750. فكان المبلغ كبير ليه؟ لأن أنا كنت أصلا بدخل لأن البرنامج أصلا ما كانش بالطريقة اللي معمولة حاليا. البرنامج كان معمول على 100 ورك فلو، فكنت بخش الميتنج وأعمل على كل ورك فلو تعديلات عشان تشتغل عندك في البرنامج، عشان تشتغل عندك في الكمبيوتر. فال100 ورك فلو دول اختصرتهم في حوالي 5 ورك فلو بس، 5 بس. فعشان كده بدخل الميتنج بعمل على 5 ورك فلو، فبالتالي السعر بتاع البرنامج خفضته من 5000 ل2000، وعمل تخفيض 25% لحتى نهاية الشهر. إن شاء الله كده البرنامجين هيكون ب1500. فاللي حابب يشترك في البرنامج يتواصل معايا في الديسكريبشن تحت رقم الواتساب. والناس اللي خارج مصر البرنامجين ب31.5 $. فاللي حابب يشترك برضو يتواصل معايا في الواتساب، وإن شاء الله أشوفكم الفيديو اللي جاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.